السلام البنات، اليوم ان شاء الله غنشرح لكم على ال site اللي سوليني عليه بزاف ديال البنات في الفيسبوك، وجاتني صعيبة باش نبقى نشرح الوحدة بوحده. وشحال من وحده شرحت لها وراه حلات وراه غدا فيه مزيان، وشحال من وحده شرحت لها وما فهمتنيش، يعني ما فهمتش الطريقة. داكشي علاش قلت نصور لكم فيديو ونوضح لكم كل شيء étape par étape، ونتمنى نكون نعاونكم وتفهموني مزيان. انا نحاول نقول لكم كل شيء بالتفاصيل. اول حاجة، هذا واحد ال site مغربي، هو كتجمعي النقاط فاش يعني كتجمعي النقاط، وفاش كتجمعي 50,000 نقطة كيصيفطوا لك 1000 درهم في Cash Plus. هذا هو الاختصار ديال هاد ال site. اول حاجة باش نتقيدوا فيه، ندخلوا لجوجل وهنكتبوا الاسم ديالو اللي هو Cash Pub. هو هذا الاولاني. انا هنحط لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. هتخرج لينا هاد ال page، هادي هي هادي. هنوطاو على s'inscrire، يعني التسجيل. هتخرج لينا هاد اللائحة هادي اللي فيها الجنس، السميه، الكنيه، l'âge. المهم نعمروها، الايميل، وكنختاروا شي mot de passe اللي هنديروه. المهم انا هنعمرها هنا البنات. من بعد ما كتعمروا كاع المعلومات ديالكم، السميه، الكنيه، l'âge، المدينه، الايميل، وكديروا واحد ال mot de passe ديالكم اللي كتختاروه نتوما، كتجيو هنايا اخر وحده كيعطيوكم واحد الكود. راني تقيدت صافي، كندير commencer. انا هنشرح لكم دابا كلشي بالتفاصيل. هنايا هنا البنات، من مورا ما حلينا ال compte ديالنا راه كيجي بحال هكا. هنايا كيعطيوكم الاشهارات، تقريبا كل نهار عندكم واحد 4 5 6 د الاشهارات. ها هما هنايا، الاشهار الاول عليه 30 نقطة، فيه 89 secondes. الاشهار الثاني فيه 20 نقطة، الاشهار الثاني 20 نقطه، وكيتزادوا لكم النقط الى بارطاجيتوه في الفيسبوك، اولا كان مثلا شي اشهار ديال شي site ودخلتو لل site مثلا كتدوبلا لكم النقطه. الا كانت 30 نقطة كتولي 60. المهم انا نشرح لكم هنايا كلشي، حيت شي بنات كانوا قالوا لي راه كنشوفوا الاشهار وما كيتحسب ليناش. انا نقول لكم علاش. المهم هنايا كندخلوا هنايا، هنجيو ل mon compte. هانتوما تشوفوا هنايا عندي 0 نقطة 0 نقطة، يعني عندي 0 نقطة. هنجيو لهنايا هنديروا الاشهار، ياك هي الاولانيه. هندخلوا ليه، مثلا ندخلوا لهاد الاولاني، يعني هذا خصنا نتفرجوا فيه، نحلوه. أتلانتا Assurances تقدم لكم نحن والتأمين. وباش يتحسب لكم البنات ضروري من هادي راه كتخرج لكم واحد الدائرة فيها clique ici، خصكم فيما تخرج لكم توطاو عليها باش يتحسب لكم باللي راكم شفتوا الاشهار. الا زقلتوها راه ما كيتحسبش لكم الاشهار وما كيمشيش، يعني كيبقى فاش كتساليو الاشهارات راه كتسالي la liste. الحمد لله. وفي هذه الحلقة جيت نهضر لكم على التامين الصحي. اليوم مهدي تزاد عليه الحريق، هاد يومين هو كرشو كضرو. تقدر تكون معده، تقدر تكون مصرانه الزايده، ولا غير العشاء الثقيل ديال البارح. مشى مهدي لعند الطبيب، فحصو وقال لي خاصو يدير les analyses والراديو. داكشي اللي دار مهدي، وملي رجع عند الطبيب شخص الحالة ديالو. نتسناو البنات، ها هي شفتوها فين بانت، انا وطيت عليها. واللي عنده l'assurance ديالو خاصو يجمع الملف الطبي اللي كيتكون من ورقة التامين الصحي مملوءة من طرف الطبيب، مختبر التحاليل، مركز الفحص بالاشعه، والصيدليه، مرفوق ب l'ordonnance ديال التحاليل و l'ordonnance ديال الفحص بالاشعه، كل وحده مسحوبه بالنتائج والفاتوره ديالها، زائد l'ordonnance ديال الادوية مختومه من طرف الصيدليه. نتسناو الاشهار مهدي خاصو يعطيها الملف للمشغل ديالو. نشوفوا واش تحسبوا لينا النقاط ولا لا. والتعويض كيكون بناء على عقد التأمين. وبهذا كنتمناو تكونوا استفدتوا من هاد النصائح، وكنعطيوكم موعد الاسبوع الجاي باش نهضروا لكم على التامين في اطار حادثه شغل مرفوقه بحادثة سير. نحن والتأمين. ها هي عاوتاني خصنا نديروها، يعني خرجت لينا في الاشارة جوج خطرات. ضروري خصكم فيما تخرج لكم توطوا عليها. هنايا قال لك partager avec des amis في فيسبوك وكيزيدكم 20 نقطة plus، يعني على هيعطيوكم 30 نقطه، ولا بغيتو 20 نقطة اخرى يعني باش تولي 50 نقطة تبارطاجيوها. بغيتو تبارطاجيوها راه كتولي عندكم 50 نقطه، ما بغيتوش راه كديروا terminer وصافي وكتحسب لكم هي 30. انا هنايا هندير terminer، هنمشي هنايا البنات. فاش كنجيو ل mon compte ياك، باش نتاكدوا بلي الاشهار راه دخل، كنجيو هنايا البنات باش تعرفوا بلي الاشهار تحسب لكم، راه كيمشي automatiquement من la liste ديال الاشهارات، ما كيبقاش. وفاش كتجيو ل mon compte هنايا هتلقاو بلي راه تسجل عندكم واحد الاشهار، ربحتوا عليه 20 نقطه، وهنايا المجموع راه 20 نقطه. هنايا كاينين شي بنات قالوا لي راه كنشوفوا الاشهار وكنديروا clique ici وكل شيء وما كيتحسب ليناش. بزاف كتوقع ليه هادي فاش يلاه كيحل ال compte. انا واحد الحاجة ننصحكم بها هي تحيدوا كاع، يعني تحيدوا la page كاملها وتعاودوا تدخلوا من جديد، يعني لجوجل من جديد، وتديروا cache pub، يعني فحال تحلوا من جديد. هنايا هتمشيو هنايا هديروا se connecter، حيت déjà نتوما مسجلين. هديروا se connecter وهيتحل لكم. هنديروه مثلا، هنديرو هذا فيه 20 نقطه. هادي كديروها فاش ما كيبغيوش يتحسبوا لكم الاشهارات، كتسدوا ال compte وكتعاودوا تحلوه، ماشي كتعاودوا تحلوه بحال كتخرجوا هنايا clique ici، راني درتها. وهنايا قال لك الا بغيتي تبارطاجيه في الفيسبوك راه كيزيدوك 10 النقاط. نديرو partager، publier، صافي و terminer. هنجيو هنايا mon compte، هنلقاو بلي راه عندنا جوج اشهارات، ربحنا في واحد 40 نقطة، ربحنا في واحد 20 نقطة، وعندنا هنايا 60 نقطة. صافي، وكتبقاو تمشيو هنايا كتشوفوا الاشهار الاخر والاخر.